السلام عليكم، مرحبا بكم مع فيديو جديد ووصفه جديده. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده وراحه البال. وكنقول لكم سمحوا لي البنات لانني طولت شويه هكا، يعني تعطلت ما حطيت حتى فيديو. كانت واحد الظروف الحمد لله ديال القناه ديالي، ما الحمد لله تقاد كل شيء. وكان ما كيخصنيش ننزل حتى نقاد داك المشكل اللي كان فيها. الحمد لله المهم تقادت. وكان نسلم عليكم كاملين كلكم اخواتاتي، وكنقول لكم شكرا على التعليق ديالكم الزوينه والمتابعه ديالكم ليا. الله يحفظكم وشكرا بزاف. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه اللي شنقول لكم زوينه، اللي غنحتاجوها ان شاء الله في هذا الفصل هذا، يعني مع الجو كيتبدل وكتعرفوا دابا كيجي الرواح كيجيو الحلاقين. يعني هاد الوصفه اللي غنعطيكم عندي هنا ثلاثه ديال الوصفات اللي غنعطيهم لكم لانهم مجربين، والحمد لله راه كاينين خواتاتي اللي انهم مجربينهم وعطيتها لهم والحمد لله لقاو الشفاء عليها والحمد لله. المهم غادي نوريكم الوصفه الاولى. الوصفه الاولى هو انني خديت الثومه كتكون صغيره بحال هكا، يعني بالنسبه للدراري تاخذوا غير ثومه صغيره، بالنسبه للكبار تاخذوا ثومه تكون يعني فوت من هذه شويه. فانا حكيتها كما كتشوفوا، حكيتها ها هي، حكيتها بالحكاكه ديك الرقيقه. وشنو ندير عليها؟ غادي ناخذ معلقه صغيره ديال الحامض. هذا الحامض ديالنا غناخذوا معلقه صغيره ديال الحامض صافي. وغادي نديرها هنا مع الثومه اللي حكيت. هاد الثومه ما نديروا هاد الشيء حتى نكونوا بغينا نعسوا الوليدات ولا الكبار. يعني انا هذه كتصلح الكبار وكتصلح للصغيورين، ماشي الصغيورين يعني دوك الوليدات الصغيورين لا، كتصلح غير يعني الوليدات اللي ما كتصلحش الرضاع، غير الكبار اللي موين والصغار يعني ماشي الرضاع. المهم شنو كندير ملي كنبغيو نعسو كما قلت لكم، نحكوا هاد درويس الثومه نعصروا معلقه صغيره ديال الحامض. وشنو نديروا معها؟ نجيبوا العسل يكون طبيعي. راه كاين العسل اللي ما كانش داك الحر، تيكون هذاك العادي ماشي ديال السكر، المهم تيكون طبيعي كيكون الثمن مناسب. غادي ناخذوا معلقه كبيره ديال العسل، ما ديروش العسل السكر يعني العادي ديال السكر ما يصلحش معاه. صافي كنخلطوا هاد المكونات وكان هكا كنحركو مزيان حتى نبغيو نعسو. عاد غنديروا هاد الوصفه ما نجيوش نحكوا الثومه ونخليوها يعني نحطوها الجنب ونقولوا راه حتى نبغيو نعسو عند لا، هذيك خاصها ديك الساعه تحك هذيك الثومه. غنضيفوا عليها معلقه ديال العسل كبيره ومعلقه صغيره ديال الحامض وكنسرطوها وكنعسو. كتصلح الرواح، كتصلح الكحاله كانت يعني الصدر مزير، كتصلح الحلاقم حتى هما كيتزولوا يعني في 3 ايام يتحيدوا لك الحلاقم. كتصلح الحلق اللي كان مجروح ليك ويعني هكا بدا كيتجرح ليك وكيصوت ديالك تيتغير. راه والله البنات لا زوينه هاد الوصفه. راه كما قلت لكم راه كاينين خواتاتنا اللي انهم داروها والحمد لله لقاو عليها شفاء صافي. وغادي كما قلت لكم نسرطوها نتبعوها مده 3 ايام ما ان شاء الله ما تبقى فيكم حتى شي حاجه. غادي ندوزو للوصفه الثانيه. واش نحتاجو هنا؟ عندي هنا السكر كلاصي، هادو كلهم للكحبه. غادي ناخذ واحد غنجيب معلقه صغيره. غادي ناخذ معلقه هكا ما عمرش تكون بحال هكا ديال السكر كلاصي. هذه بالنسبه للكحبه اللي كتشد، يعني كيكون هكا الانسان ناعس وكتشدو يعني ما كتبغيش تطلقو. ناخذ معلقه. بالنسبه للوليدات حتى الوليدات يديروها، ناخذ معلقه صغيره يعني هكا ما تكونش عامره. وكنديروا معلقه كبيره ديال زيت الزيتون بحال هكا، وكنديروا هكا. وشنو نديروا؟ غادي نحركو مزيان حتى تولي بحال هكا بحال السيرو. كتبقاو نحركوها مزيان ومن بعد غادي نديروها في واحد الكاسرون ونسخنوا هاد الزيت مع داك السكر كلاصي نحسوا بيدفى صافي. تسرطوه يعني تسرطوه بالنسبه للوليدات ولا الكبار وكتنعسوا.
حتى هذه راه زوينه، هذه زوينه للكحبه، هذه الدور ديالها غير الكحبه. ندوزو الوصفه سميتو الوصفه الثالثه. غنحتاجو هنا باش نخلطو. شنو غنديرو الوصفه الثالثه؟ غادي ناخدو جهد معلقه صغيره حتى هي بحال هكا، ها هي الحامض، جهد معلقه صغيره د الحامض. وشنو نديرو معها؟ العسل، هادي بحال هكا، وحتى هي نبقاو نحركوها حتى تولي بحال شكل السيرو. ومن بعد نبقاو نديروها بحال السيرو، نتناولوها في يعني كل وجبه منين ناكلو ناخدو معلقه. هذه حتى هي زوينه للكحبه والحلق. نتمنى البنات تكون هاد الوصفات ان شاء الله يفيدوكم وتلقاو عليهم ان شاء الله الشفاء، لان هاد الوصفات البنات راه زوينه. هادو مجرباهم يعني، هادو كلهم جرباهم الحمد لله. هادو راه هما اللي كندير لوليداتي كيلقاو عليهم زعما الحمد لله الشفاء، ومجربين كما قلت لكم. هادو بحال هادي كتصلاح للحلاقم والكحه و صافي، يعني الحلاقم والكحبه جوج حوايج. هادي كتصلح هادي ديال العسل والحامض كتصلح للكحبه الحلق الا داركم الكحبه. انا كنعطيكم هادو اختاروا وحده فيهم. هادي حتى هي كتصلح للكحبه، بالنسبه للكحبه اللي كتشدكم بالليل. راها زوينه يا البنات، غير جربوها، راها مخيره صافي. وكان هادو هو الوصفات اللي انني مجرباهم، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم، لان هاد الفصل راكم كتعرفوا الانسان راه تيمرض، كيجي الرواح، كيجيو الحلاقم. هادو راه زوينين وطبيعيين، يعني ما عندهم ما غيدير لكم. يعني حاجه كتكون طبيعيه راه لما نفعاتكم ما غضركم. وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو، وما تنساوش ديروا لي لايك، واللي بالنسبه اللي ما مشاركش معايا يشترك معايا. وما تنساوش التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتفرحني اللي كان تفرحني بزاف. وكنقول لكم شكرا بزاف، نعاود نشكركم على التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتفرحني. والهلا يخطيكم، والسلام عليكم.